السلام عليكم حبيباتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا بالف خير وصحة وعافيه. جيتكم بعد غياب طويل شوية. جيتكم اليوم بهذا الفيديو باش نشارك فيها معكم مشترياتي من الذهب. يعني انا بعد ما بعت الذهب تاعي كامل ما قعد لي والو، décidé نعاود نخلفو من دار وجديد، malgré tout راهو غالي بصح نشري اللي قدرت عليه. يعني حبيباتي اللي حبت تشري ما تفشلش، ولو بالقليل بالقليل معليش، تلحقي تلحقي. كي يكون عندك غرام تاع الذهب خير من يكون ما عندك والو. كي يكون عندك زوج غرامات خير من غرام، كي يكون عندك 10 غرامات خير من 5 غرامات الى اخره. نوريكم هذه النبتة تاعي الجميلة، يعني نموت عليها، انا من محبي النباتات. روحوا تشوفوا واش جابت لي. bon هنايا حباباتي انا كنت versيت ومن بعد قال لك ال versement حرام. دوكا décidيت نحبس، décidيت كل ما نخلص نروح نحط la paie تاعي في la poste. روحوا تشوفوا هنا نشارك معكم واش شريت. بسم الله وعلى بركة الله. جابت لي هذو المنيكشات كاول قطعه، parce que صبتو غالي، عفوا ما صبتش حتى حاجة يعني تساعدني في ال prix. يعني هذو اللي لقيتهم كامل خفاف ورخاص هذاك الوقت. شريتهم le 1er novembre، فيهم غرام ونص. ها هما، خلوا لي رايكم مش في التعليقات ولا عجبوكم. بالنسبة لهذه ماشي كروه، هنا راهي مجرد زهره. هذو هما. العاقبة لحاجة واحدة اخرى ان شاء الله، والعاقبة ليكم حباباتي. بالارادة نوصلوا. هاماك حسبهم لي 2,660,000 الغرام، يعني كلش طاحوا لي 4 ملايين. في الاول كنت versيت 1.5 مليون، في الشهر ال deuxième كنت versيت 2.5 ملايين وجبتهم. هذا هي la vidéo تاع نهار اليوم، راهي خفيفة ظريفة. نتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم لمزيد من الفيديوهات باذن الله تعالى. مع السلامة والى الملتقى ان شاء الله.